كيف لونها؟ ميصات مقرمشة. هذا طلع مقرمش أكتر من اللي لونه فاتح شوية. مقرمشة مرة لذيذة. فعندي هنا حمص منقوع، نص حمص منقوع ونص فول منقوع لمدة 12 ساعة. شايفين كيف لونها؟ كده بدي الطريقة. مرحبا، كيفكم؟ أعرف إني اختفيت أمس، أخذت كده بريك، عملت ديتوكس لنفسي. قررت كده آخر الليل أعمل فلافل. أوكي، الطريقة هذه يعني أنا جربت كذا طريقة وما عجبتني بصراحة، بس حسيت ممكن هذه الطريقة حتعطيني كده فلافل لونها ذهبية وحلوة، ما أبغاها تسود عليا. فعندي هنا حمص منقوع، نص حمص منقوع ونص فول منقوع لمدة 12 ساعة. شوية ثوم، يمكن هذا كتير، حستخدم نصه. كزبرة، بصل أخضر، بقدونس. هنا عندي شوية بهارات وحكتر لأنه ما أبغاها تسود. ملح، كمون، كزبرة، وهذه بهارات مشكلة أو بهارات 7، وسمسم. حستخدم طحانة اللحم. حبدأ بالأخرام الكبيرة. هنا عندي الفول والحمص، نصها حطحنها بالأخرام الكبيرة ونص التاني بالأخرام الصغيرة، ومع الأخرام الصغيرة كمان الأشياء الخضراء والثوم. تمام كده صار شكلها بدي الطريقة مجروشة. هذه اللي حتعطيها كده هشاشة. الحين حفتحها بسم الله، هحط المقاس الصغير. تمام، للأسف الطحانة اللي عندي شوية تعيسة، فهذه الناعم. فدحين إيش حنسوي؟ حنبدأ نعجن كل شيء مع بعضه. تمام، كده صار شكلها بعد ما عجنتها. حنضيف البهارات، أوكي، وشوية سمسم، ونعجن مرة تانية. دحين بحط بيكنج صودا ملعقة صغيرة، أصغر ملعقة عندكم، وبيكنج باودر. لكن بقول لكم نقطة مهمة في المرحلة هذه، لو تبوا تفرزنوا تشيلوا الكمية اللي تبوا تفرزنوها وتخلوا الكمية اللي تبوا تسووها. الكمية اللي حتسووها حتحطوا معاها بيكنج صودا وبيكنج باودر. ما ينفع تحطوا بيكنج صودا أو بيكنج باودر وبعدين تفرزنوه، يخرب معاكم. خلاص، ممكن تحطوها في أكياس أو في علب وتفرزنوها بدي الطريقة. والكمية هذه هاخد يعني على حسب الكمية. إذا نفس الكمية اللي أنا سويتها، أوكي، حتكون ملعقة صغيرة 1/8 من البيكنج صودا وملعقة صغيرة من البيكنج باودر. بس عشان شلت نص الكمية هحط نص ملعقة بيكنج صودا ونص ملعقة بيكنج باودر. أوكي، بدي الطريقة ونخلط. بعد ما عجنتها خلاص حدخلها الثلاجة واخليها ترتاح على الأقل ساعة. كده بردت وخرجتها من الثلاجة، جلست ليلة كاملة. اوكي، هنا عندي زيت اللية. اوكي، شوف كيف لونه ابيض، استخدمته مرة كتير، ما يسود ما يتأكسد. تمام، حنحميه على وسط، ما حنخليه مرة حار عشان ما ينحرق علينا قبل لا يستوي من جوا الفلافل نفسها. قبل لا أبدأ أقلي هحط واحدة عينة، أوكي، وأشوف كيف نتيجتها تطلع. شايفين كيف تطلع على فوق على طول؟ تبغوا الزيت يكون وسط، مو مرة حار عشان لا ينحرق من برا قبل لا يستوي من جوا. أوكي، وما تبغوه مرة بارد عشان لا يتفكك عليكم، لكن يكون كده في النص. فحنبدأ نكبب. عندي هذا الجهاز، أوكي، تجيبوه من محلات وتسووها بدي الطريقة. انتوا ما حتضغطوا مرة بقوة، بس كده على اطراف تقفلوها. اوكي، بدي الطريقة. تمام، بعدين
تقدروا تعملوا فتحة في النص إذا حابين بدي الطريقة. تاخدوا شوية سمسم كده، بعدين نروح ننزلها في الزيت. بسم الله. الزيت شوية حار فرخيت عليه، ونخليه ما نحركه لأنه لو حركناه حيفك. أوريكم كيف لونه بدأ يصير بدي الطريقة. اوكي دحين النار رخيت عليه لأنه كان مرة عالي، يبغى يستوي من جوا، لكن شوفوا كيف لونها صار. اوكي حنخليها لسه يعني تاخد كم دقيقة وبعدين نشيلها. ابى اقول لكم نقطة كيف تعرفوا انها استوت من جوا. شايفين كيف في فقاقيع مرة كتير؟ لما الفقاقيع تصير قليل تعرفوا انها صارت جاهزة. الحين هذه لسه، شوفوا كيف الفقاقيع كتير. حوريكم لما تكون استوت من جوا كيف تعرفوا تشيلوها. بوريكم دوبي حطيت واحدة كورة صغيرة، شوفوا كيف فقاقيعها مرة كتير هذه، شايفين؟ وشوفوا الفقاقيع حقت هذه الفرد، يعني معناته هذه خلاص بدأت تستوي من جوا. هي كانت النار عالية شوية علي، بس شوفوا ابغى اعطيكم نقطة. البصل يخلي الفلافل تصير سودا، اوكي؟ فما انصح انه تحطوا بصل والاشياء هذه، بس المكونات اللي استخدمتها خلت الفلافل حقتي ما تصير سودا، يعني هي تقمرت شوية لكن ما صارت سودا، عرفتوا؟ فهذه خلاص حشيلها. الثانيين حخفف عليهم النار وخليهم يصير لونهم ذهبي. شوفوا احسن حرارة لو على 130، بين 130 و150، اوكي؟ يعني شوفوا كيف لازم النار واطية عشان تعطيكم لون ذهبي، ما يعطيكم لون اسود، اوكي؟ شوفوا هنا كيف الاطراف هذه بدأ يصير لونها ذهبي، معناته خلاص استوت نقدر نحركها. اوكي بدي الطريقة. لونها مرة حلوة، شوف كده. خلاص هذا اللون اللي نبي نشيله، اوكي؟ هذه صارت جاهزة. خلها شوية بس. هذه واحدة ثانية، شوفوا كيف لونها بدي الطريقة. تمام، نشيلها ونحطها مع الثانية. شايفين كيف لونها كده بدي الطريقة. افتح واحدة معاكم ساعة حالة. كده شوفوا هذه سمعي الصوت نقرب ما شاء، مرة لذيذة. هذا يطلع مقرمش أكتر من اللي لونه فاتح شوية، هذه حقمرها زيادة.